بدي اشوفه، انا بحب حديثه للشيخ. فاجت عم تحكي لي انه بشهر رمضان، يعني كانت بغير رمضان بتمر من سوق الحميديه تفوت على محل بقداش تاكل بوزه. فقالت لي بشهر رمضان انا ما بدي فوت على بقداش، يعني عم بيحترمونا كدين، يعني على غير ديننا بس بيحترموا ديانتنا. فمشيت على الطرف الثاني، شافها صاحب المحل نادى لها تعالي، قالت له لا برمضان انا ما فوت. قال لي تعال شوفي الشوفه اللي جوا. فقالت لي فتت لجوا، هالجلبيه والحجاب وكله عم ياكل، حتى اذا في عذر ما بيحق لها تاكل قدام الناس. يعني في شيء اسمه اي نعم، الانسان بده يحترم الشهر الفضيل. حتى المسافر لما بيوصل على بلده ولو وصل عند الظهر بده يمسك عن الطعام والشراب، ما عاد يحق له ياكل. والمرأة اللي بتكون مثلا بالعذر إذا نطفت مثلا عند الظهر عند العصر بدها تمسك عن الطعام والشراب. فالشهر له احترامه. اي نعم. ايه سبحان الله. قالت لي والله فتت ألقيت نظرة جوا، يعني منظر مزري جدا. اي نعم. قاعدين تلاقي حاطين راسهم براس الزبادي نازلين على قطع وبلع وسف، ولا كانوا في رمضان ولا كانوا في شيء. سبحان الله. يعني اي نعم. شو بدك تساوي؟ يعني الأمور غريبة الشكل. واحد نادالي يعني يمكن شي 15 يوم من اسبوعين، قال لي شيخ متوفى نعم ابن عمته، فقال لي مشان تجي على العزاء. قال له ان شاء الله. قال لي مات بنفس المرض تبعك. قال له الله يبشرك بالخير. خرب بيت قلبه على الدفشه. يعني الواحد يقول للثاني نعم. يعني يوم الجمعه اجاني رجل قال لي شيخ يعني الحمد لله بالمرض هذا عم يصير فيه شفاء، يعني وعم يصير فيه كذا واعداد كثير. يعني احكي لك كلمه، يعني قلت لي مات بنفس المرض تبعها. يعني قال الله يبشرك بالخير. خذوني لعند احد الاخوه، رحت لعنده حامليني اثنين، واحد من يميني وواحد من يساري، حناكلي وفختي ووبوا عيني بالطول. اي نعم. قال مشان يوصل الصوت لعند ما عم يوصل. ما عم تسمعني؟ هذا قال شويه ضايع. فرحت لعنده، يعني مبين علي هربان من تحت ايدين سيدنا عزرائيل، عايف حالي. ففتت لعنده، سبحان الله. اي نعم. قال لي شيخ؟ قلت له نعم. قال لي لا الحمد لله اليوم احسن. قلت يا رجل هي دعبتي انا فوت على المرضى بقول له ان شاء الله احسن، وبقول له كذا. اي نعم. جاي تقول لي احسن، مو شايف حالي بالمرايه. اي نعم. فهي الكلمه الطيبه حلوه. سيدنا عمر بن عبد العزيز رضي الله تعالى عنه دخل عليه رجل في مرض موته وقال يا امير المؤمنين مرضك هذا مات فيه فلان وفلان وفلان. فقال اذا دخلت على احد فلا تحدثه بمثل ما حدثتني. ثم قال لجلسائه اخرجوه عني ولا تأذنوا له علي بالدخول مرة أخرى. يعني سبحان الله. يعني الكلمة الحلوة طالعة والكلمة الدج طالعة. اي نعم. يعني فسبحان الله. يعني الكلام اللطيف حلو. اي نعم. لو ما عم تصوروا كنا هلا حدثناكم بحديث، بس عم تصوروا. اي نعم. لا تخاف، ما بأمن. هذاك اليوم اي نعم جامع الدرويشية قالوا خبوا الموبايلات، واحد نعم من ورا الرفيق، وبعد ما خلصنا للشيخ صورتها. بعرفها الشغله. الله يفتح عليكم ويبارك فيكم. اذا تكلمنا عن فضائل الشهر الفضيل، فافضل ايامه فيه العشر الاخير من رمضان، والاعتكاف فيه سنه كفايه. اللي بيعتكفوا عنكم لما ما بيعتكفوا؟ لا بنعمل قيام ليل، تهجد. قيام ليل. سبحان الله. تهجد. يعني أنا لما كنا نعتكف سبحان الله، مرة اعتكفت مع طلاب أتراك. فالطلاب هدول جايبين معهم 21 زبيبة مشان نفطر عليهم. اي والله. شيخ حسبنا حسابك؟ لا كل واحد 21 زبيبة. ايه قال حاسبين حسابك هالقد هيك بتاع. الناس دريوا انهم معتكفين، بلشوا يجونا بقى صواني اكل ورز وفاصوليه وكذا. قالوا وين الزبيبات تبعاتي؟ اخذتهم بسفه واحده. قالوا عدوا لا نفطر يلا. اي والله. قعدوا فطروا. شو بتعملي 21 زبيبه؟ اي نعم. مره كنا معتكفين في مسجد بالقرى،
ونحن عن روح الأموات ما بناكل. طعام الأموات يدخل على القلب الحزن، وفي نهي عنه. اي نعم، في نهي. فيقول جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما كما روى الإمام أحمد بن حنبل في مسنده قال: كنا نعد اجتماعنا إلى أهل الميت وصنعهم الطعام لنا من النياحة. وفي البخاري يعذر الميت بما نيح عليه. فالأكل على روح الأموات غير جائز ومعدود من النياحة. كل ما بتاكل قرص صفيحة الميت بياكل مزربة بينزل لسابع حرف لتحت، فأنت بتقول له نور إيمان، هو يقول لك الله لا يوفى. كل ما كمشت قرص بيقتل حاله الميت تحت، بيقول اجتني مزربة ثانية. والناس قاعدة على أكل، وخصها شيوخ السلتة على قطع وبلع ومروقين. تلاقي نعم، بتلاقي عامل هون طابة وهون طابة، مولي نكس ما شاء الله، وعلى فرم وأكل. فعزمني أحد الأخوة عنا بالحي، قال: شيخ تيجي تتغدى عنا؟ وفكرته هو صانع الطعام، بالعادة بيعزمني وبعزمه، يعني في صداقة بيناتنا. قلنا له: نعم عندك؟ لما عندي. قال: لا والله ببيت فلان عندهم وفاة. قلت له: أنت تعرف نحن ما بناكل على روح الأموات، ليش عم تعزمني؟ قال لي: طالبينك بالاسم. قالوا: لو طلبوني بالاسم أو بالفعل أو بحرف جر ما لي رايح. شو تعمل لي طالبينك بالاسم؟ ما لي رايح، هذا دين لمتين. لا بتا ما رحت، بده يطعموك اجباري، يعني بيقعدوا حواليك الناس، وهي كرمالي وهي كذا، من كرماله وما كرمال باكل لي كيلو صفيحه. فما رحت. هون القصه اللي عجبني بانه عندنا مشايخ بالحي كل واحد لفته بتساوي انقراص فقرات هالقد، وقاعدين على اكل. نعم تلاقي وشرق بهاللبن واكل بهالصفيحه، ما بياكلوا قرص واحد يعني الا بالجوز، لانه اذا قام قرص عن قرص، القرص الثاني بيسرق اللحمات، بيجي واحد بيسحب له اياه، لا ما بده اياها، اثنين بياكلوا. فقال لي: كان الشيخ فلان والشيخ فلان والشيخ فلان. طيب لك ما درسوا مثل ما درسنا؟ لك والله نفس العلم اللي قرأناه نحن قرأوه هنين، ليش ما بتطبق العلم اللي عم تقرأوه؟ يا أخي طبق العلم، يعني بكفينا ضياع وبكفينا نعم يعني ترك لشريعة الله سبحانه وتعالى، وترك يعني طلع هلا بتلاقي زلمه كاتب على محله: إنا فتحنا لك فتحا مبينا. لك الآية نزلت مشان دكانتك، يعني لما نزلت مشان فتح مكة. الحلاق نعم بتلاقي الكاتب الحلاق نعم على دكانته نعم شو بيكتبوا الحلاقين؟ نعم لا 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 نعم لا، في كلمة في هيك آية. بدك تسأل الحلاق. نعم مين في حلاق هون؟ كاتب شيء على دكانته؟ أحسن لك. نعم فهلا بتذكرها. نعم هذيك حديث بده يجي. نعم فبتلاقي سبحان الله على مكرو كاتبين: يا بني اركب معنا. نعم ولا تكن من الكافرين. نعم المطعم بيبقى كاتب: كلوا من طيبات ما رزقناكم. هلا القرآن الكريم نعم يعني صار هلا مشان المحلات والأكل والشرب وكذا. يعني الإمام أبو يوسف شاف زلمة يقول لرجل: لقد جئت على قدر يا موسى. فقال: أتجعل كلام الله بمثابة كلامك؟ هلا لما حدا بيصب لك كاس الشاي اصحى بتقول له سبحان الله. في ناس بفكر حاله يعني دمه خفيف انه بيقول له سبحان الله، فيها كفر هي الكلمة. هي الكلمة نعم للتسبيح، ما اجت مشان يصب لك كاسة شاي. نعم فسبحان الله نعم بتلاقي كثير من المخالفات الشرعية. لك لا بيعنا بمقتضى الشريعة ولا شرائنا على الشريعة. هلا الخروف ما بيصح تشتريه على الميزان، هذا إذا كان ميزانه حلال يعني بيعنا الخروف. عم نسمع قال في عنده دعسة بيدعس عليها من حديد بينزل وزن الخروف 5 كيلو. ما بعرف هيك قالوا لنا، والله أنا ما شفتهم. نعم بس بندور على ناس يكون. هلا أنا مثلا وزني نعم 83، يوم بدي اشتري خروف أول شيء بطلع على الأبام شوفوا إذا 83 معناتها ميزانه حلال، بقول له هلا طالع الخروف مشان نزينه. مشان ما يضحك علينا. أصلا الخروف ما يباع وزنا، يعني حق الكيلو هلا 1800 ليرة. 1800 ليرة حق شو؟ الوسخ اللي ببطنه، لما الصوف تبعه، لما قرونه، لما اجريه، لما راس الخروف، لما عظامه. شفتوا هي اللي حاطينها على هذا اللي عم يطعم الناس لحم كلاب ولحم حمير، حاطين نعم على التواصل الاجتماعي انه في رجل نعم بمكان عينوا لنا المكان عم يبيع. يا حبيبي على الامر هذا الشعوب تتاثر بما تاكل. هلا اجدادنا العرب كانوا ياكلوا لحم جمال. لحم جمال بيقوي نيات القلب، والجمل حقودي. لذلك اجدادنا العرب
كان البدوي ياخذ تارو بعد 40 سنة يقول استعجلت. ما بيتركوا تارو. ما نعم، عندهم حقد عجيب وعندهم قوة من لحم الجمال. نعم، الأجانب بياكلوا لحم خنازير، لذلك ما في نخوة، ما عندهم نخوة. سبحان الله. يعني كان الشيخ الرنكوسي رحمه الله تعالى يقول للطلاب: يا ولدي كلوا لحم الديوك. الديك لأنه عنده غيرة عجيبة. أحد المشايخ قال لي: أنا باكل لحم أرانب، اللي بيحملوني الأداني من هون بيحطوني هون بقعد، بيحملوني هون بيحطوني هون بقعد، ما بشاكل ولا بتعالج مع حدا. حكى لي شيخ قال مرة جابوا ديك ودقوا له لحم خنزير وطعموه من لحم الخنزير للديك. بقى الديك إذا بتفوت له ديك تاني على الحظيرة تبعه بيذبحوا بعضهم. فوتوا له حظيرة على الديك تبعه للديك الثاني، ولا زعل ولا من يحزنون. صار الديك لما يتزوج الدجاجة يزلغط له هذا الديك. ما عاد في نخوة. فنحن بناكل لحم فراريج. لك هذا الفروج لا معروف ذكر، لا معروف انت، ما معروف شو هو. اي نعم. فبتلاقي شبابنا سبحان الله هذا بيركز حواجبه عند الحلاق. مرة فتنا عند حلاق لقيته عم يسخن صحن شمع بده ينتف له وشه للزبون. قلت له: شو هذا؟ قال لي: هو طلب. قلت له: شو طلب؟ ما طلب ولا بقى بحياتي يفوت محلنا. يعني شو هالامر هذا؟ قال: هذا عم يركزوا له حواجبه، وهذا عم يميز شعراته، وإنه عم خصه هذا الجيل اللي يوقف شعر راسه هيك على حيله، تفتكر حدا مرعبه او كذا. اليوم فتت على قناة عم تسجل فيها برنامج عم لرمضان، فلقيت ابنه صاحب القناة لابس بنطلون مشقوق. قلنا له: يعني إذا بدك أنا بتبرع لك حق بنطلون يعني. نعم. أنا على وجدتي افتكرته فقير يعني ما معه حق بنطلون. قلت حالي هدول معباين عملة عندهم. نعم، كل دعاية بيساووها نعم بيجيبوا مدري قد كم مليون فيها. عم مساوي أنا برنامج لرمضان، قام قال لي: شيخ قول يعني إنه نعم هذا البرنامج برعاية نعم البنك الإسلامي. قلت له: ما بدي أعرف إنه إسلامي أول لحتى أعمل له دعاية. شو بنك إسلامي؟ قلت له: شو رأيك أعمل لك دعاية على اللانجوري؟ نعم الوعي الداخلية. روح. نعم قال: يعمل دعاية. قلت له: هلا بسجل لقناة السما الفضائية. بقول له للي عم يصوروا: أخي أنا عصبي، ها بتقول لي عيب، بتقول لي كذا، فز بمشي. لا لي سائل على التصوير. قلت له: بعدين سجل لي هالكلمتين قبل. قلت له: بدك تطلع من لي. قلت له: عم تسجل؟ قال لي: 5 4 3 2 1 ابدأ. قلت له: والله ما بحبكم، لا بحب التلفزيون، لا بحب الإعلام. نعم، ولا تهيمن علي تجي تقول لي والله شيخ يعني توخى اللغة العربية والكلام وكذا وكلام منمق. أنا رجل بحكي على السجية. شو بيجي على بالي من الشريعة اللي غبيت منها 20 سنة وأنا بين إيدين المشايخ، عم أقرأ عندهم ليل نهار، ليل نهار نقرأ وننزل. نعم تلاقي غير رمضان ننزل تلاقي ندق الباب على الشيخ: نزلوا معي على الجامع، نسحر. نعم نصلي الفجر، تمنا قاعدين ليطلع الشمس، نصلي الضحى، بعدين نتوزع على أشغالنا، نقرأ ونحفظ. نعم هذا العلم ما بيجي بالسهل. نعم مرة في شيخ شفته نعم بيلبس جبة بيلبس عمامة. قلنا له: عمي درست سيدي؟ قال: والله ما درست. وهو كبير في السن. قال: شفت الشيخ بدر الدين الحسني بسوق الحميدية ماشي ومعه طلابه، بس شفته صرت عالم. شلون صرت عالم بس شفته؟ شفنا مشايخ كثير إذا ما حفظنا العلم ما بتزبط معه. نعم. والشيء بالشيء يذكر على اللي شاف الصالحين. إذا كان شفتوه على التواصل الاجتماعي، في رجل بنته حردانة إلى 7 سنين، قالوا لي أهل البلد بقوا من ضيعة ثانية: شيخ شو رأيك نروح بركي من صالحهم؟ يعني زوجته مثل الوتد قلبي، وعندها 4 5 أولاد، وهي معلمة مدرسة وزوجها معلم مدرسة، وحطوا له وسائط الدنيا ما كان يرضى. بقى بركي أنت بتروح يعني لأنه بالقرى اللي يعني الناس بيحبوني هنيك الشيخ فتحي، إذا بقول لهم يمين يمين شمال يعني على أساس. نعم والله رحنا لعنده، ركبنا هالمكرو ورحنا فتنا لعنده، دغري رقد، جاب هالقضاضة البيضة وجاب هالعقال تبعه. يلبس عقال. هذا العقال لما لبسوه لما سقطت الأندلس. هذا كناية عن إيش؟ عن إنه اللي لبسوه مجاهدين،
لأنه سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام لما كان يخرج للحرب كانت عمامته سوداء، فلذلك كما روى الإمام مسلم في صحيحه. فاليوم مين بيلبس العقال من الناس؟ يلي بيتعقل، يلي كلامه مسموع، الناس اللي عندها حكمة. فراح ولبس العقال. أنا قلت لحالي يا سلام، معناتها الزلمة كلمتين خلاص قعدت وتميت قال الله وقال رسول الله قال الله وقال. طلع على لساني شعر، قلنا له سيدنا شوي، لك له يا رجل الله يسامحك، يعني بنتك هي أنا بدي حننك على بنتك. طيب شو صار ببنتك؟ يعني نعم أولادها محرومين من أبوهم يعني بصير الحياة. قال لي لك شغله، قال لي الشيخ عبد العزيز أبا زيد اجى قعد نفس مكان. قلت له سيدنا الشيخ عبد العزيز اجى قعد هون. قال لي ايه؟ مين الشيخ عبد العزيز أبا زيد؟ مفتي محافظة درعا، ما مر عليه أعلم منه أبدا. كان لما ينزل على الشام يقدموه على المعاهد الشرعية يقولوا عنه بقية السلف الصالح. من الناس التقى نعم والعلم اللي عنده عجيب. اللي اجى قعد محلك ورديته. قلت له قديش شفت ناس واطين؟ ما مر علي البعيد مثل حكايتك. قال لي شيخ؟ قلت له نعم. قال لي أنا شفت النبي بالرؤيا. قلت له أبو جهل شافه شخصي وراح جهنم. يعني شو شفته بالرؤيا؟ يلي شافوه شخصي راحوا على جهنم. مهم انك تشوفه، مهم انك تقتدي فيه، مهم انك تتبع سنته. شوف هلا الناس بالمولد اللي قاعدين يا حبيبي يا رسول الله، وهو ساكن بيت الاجره وعصيان، وهو مدي مصاري ما عم يوفيها، وبيقعد يا رسول الله. انا كنت انزل مع المنبر كان يجي رجل يعانقني ويبكي، انا تحت انا فوق اسمع صوت بكاؤه تحت. يا الله يطول عمرك يا شيخ، الله يخلي لنا اياك. والله كنت اقول لحالي ما شاء الله كان عمل الزمن. يوم اجت امراه لي مرحبا شيخ الهلال، قالت لي يا ريت بالشام تجمعوا لي مصاري مشان بنتي بدي اعمل لها عمليه قلب مفتوح. قلت لها حجه يعني عندكم ارض بيعي دلم دلمين وبتعالجي بنتك، ليش تخلي لها نكسر نفسنا للناس وتكسري نفسك؟ يعني ما هيك. قالت لي اخي اخذ لي ارضي ما بيعطيني اياها. قلت لها مين اخوك؟ ما ردت، صارت تبكي. مين اخوك؟ نحكي معه. المشايخ اللي واقفين جنبنا صاروا يضحكوا. مين اخوه يا جماعه؟ قال لي شفت هذا اللي بيبكي وانت على المنبر بيخلي لنا اياه يا شيخ. قالوا لي هذا اخوه. يخرب بيته. والله رحنا نعم معزومين غدا كنا عن جماعه، فانا وياه اجتمعنا على المغسله، نحن اثنين عمليه في ايدينا. قلت له يا رجل اختك بحاجه لمال وانت اخذ لها ارضيه ما تعطيها. قال لي هي ايدي، هي ما بترضى تاخذ ولا بترضى. هلا بنروح بعد الغداء انا وياك لعندها. قال لي ماشي. تغدينا والله بعد ما صوبنا ايدينا رحت ادور عليه ما عاد لقيته. منين هرب ما بقى اعرف. هرب. يعني الناس بتحاكيك من هون كلام وهون شكل ثاني. بالقرى انا كنت افرح يوم يكون في ميت يفز واحد ابنه للميت، يا جماعه اللي له دينه عند ابي عندي. والله انا انبسط. قلت له للامام والله شيء بالسر. قال لي ما في شيء بالسر شيخ، ابنه مثل حكايته، لا الاب اعطانا ولا الولد رح يعطينا، بس قدام العالم اللي له مصاري مع ابي عندي يا جماعه. يضرب هو وابوه على التخلفه. اكلين مال العالم وراحلين للاخره. شو رح تلاقي بالاخره؟ رح تلاقي الفردوس الاعلى بالاخره، رح تلاقي القتل اللي بدك تاكله تحت عجيب وغريب. في شيخ مره نعم احد الاولياء بده يقطع الصحراء، فلذلك المسافر وحده وشيطان، بده يكون لك صديق انت وياه مرضت صار لك شيء يحملك هيك. فمشي هو ماشي لا قطاع طريق. قطاع الطريق قال له وين رايح شيخي؟ قال له والله بدي اقطع الصحراء. قال له سوا. قال له ماشي. مشوا هن ماشيين. قال له قطاع الطريق للشيخ. شيخي؟ قال له نعم. شايف الشجره؟ بزماني ذبحت زلمه تحت الشجره. الله لا يوفقك، يخرب بيتك قتال انت. لا امشي شيخي اجدب انت امشي. يمشوا. شايف القرنه؟ ايه بزماني ذبحت اثنين عليها. الله لا يوفقك، الله ينكر كرارك الهي. مشوا. بعدين وصلوا على بير مي. قال له الشيخ انا رح انزل جيب مي. قال له لا تعال شيخي، هلا بدك تنزل برجلك اليمين ونويت الاغتراف ومدري شو بدك تعمل لي تحت اوراد ما بنشرب لنص النهار. تعال هيك شيخ انا بنزل. قال له انزل. هذا قطاع الطريق. شو يقول له بقى الشيخ طول الطريق؟ يا ويلك بكره بالقبر، انكر وانكير ليذبحوك من القتل، عم تقتل العالم، بكره انكر وانكير بالقبر. لما نزل قطاع الطريق حط رجله على تم البير زحط صار تحت انكسر راسه ومات. طالعوا الشيخ ونزح المي وبمي جديده غسله وصلى عليه
اي نعم. قال يا رب ورجيني هالزلمه بالرؤيا شو سويت فيه. شافه بالرؤيا، قال له شو سوى فيك رب العالمين؟ قال له شيخي ليش عم تكذب علي؟ قلت لي انكر وانكير وعذاب قبر وقتل. قال له يا لو ما شفت شيء من تم البير على جهنم دغري. ولا مريت على انكر وانكير ولا مريت على دغري على جهنم. في ناس ما بيلاقوها بقبرها، بحطوها من هون تخطفها الشياطين من هون، في ناس تخطفها الملائكه، في ناس تخطفها ملائكه العذاب. رايح على الاخره كضب بغراضه. هذه قلت له انه ابو جهل راح على جهنم، شفته بعد منها على درج الاوقاف، انا نازل هو طالع. الله اجى سلم علي قال لي بوسني وعانقته لكن نسيته ما بتذكر انا. اي نعم، كثر ما بشوف عالم ما بتذكر. فعانقته عانقني اي نعم، ودحيته هيك على ظهره. قال لي شيخ بس يعني ما لك حق تقول لي هالكلمه. هذه كلمه. قلت له قال لي الا انا شفت النبي بالرؤيا. قلت لي ابو جهل شافه شخصي. قلت له انت؟ قلت والله لو عرفانك ما سلمت عليه. اي نعم. ايه فعلا ما رح سلم عليه. فسبحان الله يعني الانسان اي نعم يعني بيخبص كثير ويفكر حاله عايش على طول. ما لك عرفان انه في روحه للاخره، ما لك حاسب حساب المشي للاخير. يعني مو سيران، ها روح على الاخره مو سيران. يعني لسه هلا الدنيا اعمل اللي بدك اياه، ساوي اللي بدك اياه، بتخالف الشرع خالف، تمشي على الشرع امشي. هون ما في حساب. الدنيا عمل ولا حساب، والآخرة حساب ولا عمل. يوم القيامة فيه ما سمعت به من كل هول فكن منه على حذري. يكفيك من هوله أن لست تبلغه إلا إذا ذقت طعم الموت بالسفر. أول رحيل للآخرة موت. وشو الموت؟ شو الموت؟ سيدنا عمرو بن العاص الله يرضى عنه بعد ما مات شافه ابنه عبد الله بالرؤيا، فقال يا أبتي كنت تتمنى أن ترى رجلا مات وعاد ليحدثك عن الموت. كان عمرو بن العاص يقول يا ريت شيء ميت يرجع يقول لنا شو شاف. قال يا أبتي كنت تتمنى أن ترى رجلا مات وعاد ليحدثك عن الموت وقد ذقته فصفه لي. احكي لي يابا شو صار معك. فقال يا ولدي رأيتني حين مت كأن السماء انطبقت على الأرض، وكأني أتنفس من ثقب إبرة قد ما بضيق نفسه، وكأني عصفور على مقلاة زيت، لا الزيت يبرد فأستريح ولا أنا أموت فأستريح. قديش طولة هي الموت؟ يعني عذاب القبر يوم 2 3 شهر قديش. سيدنا الرسول صلى الله عليه وسلم في مرض الموت كان يحط ايده بالركوة الماء ويمسح وجهه الشريف ويقول يا سبحان الله إن للموت لسكرات. نقول اللهم أعنا على سكرات الموت. سيدنا عيسى عليه السلام كان يحيي الموتى بإذن الله، فاجتمع عليه بنو إسرائيل وقالوا يا كلمة الله إنك تحيي رجلا مات منذ عشرات السنين، أحي لنا رجلا مات منذ آلاف السنين. قال من تريدون؟ قالوا سام بن نوح عليهما السلام. وقف على أكمة من تراب، الله سبحانه وتعالى هداه عليها ونادى يا سام قم بإذن الله، وإذا بالتراب يقوم فكان بشرا سويا. بس شعراته بيض، لحيته بيضة وشعره أبيض وحواجبه بيض. قالوا يا سام لم يكن الشيب في زمانك فكيف وصل إليك؟ أول من رأى الشيب أبونا إبراهيم الخليل عليه السلام قال ربي ما هذا؟ ليش هيك شعري صار أبيض؟ قال وقارا. قال ربي زدني وقارا، خليني هيك إيه نعم كون يعني موقر أمام الناس. يحيى بن أكثم رحمه الله تعالى شافوه تلاميذه بالرؤيا. يحيى بن أكثم إمام أهل الجرح والتعديل، أخذ عنه الإمام البخاري وأخذ عنه الإمام الشافعي، شيخ الدنيا كان. شافوه تلاميذه بالرؤيا بعد وفاته. قالوا يا سيدنا ما فعل الله بك؟ احكي لنا شو صار معه. قال أوقفني بين يديه وقال لي يا شيخ السوء فعلت كذا وكذا، فقلت يا ربي ما بهذا حدثت عنك، ما قالوا لي مشايخي هيك رح تحاكيني. فقال فبماذا حدثت عني يا يحيى؟ شو قالوا لك مشايخك عني وهو أعلم؟ فقال يا رب حدثني الزهري عن عروة عن معمر عن عائشة عن حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم عن جبرائيل عنك سبحانك أنك قلت إني لأستحيي أن أعذب ذا شيبة في الإسلام. فقال له الله سبحانه وتعالى صدق جبريل وصدق محمد وصدقت عائشة
وصدق عروة وصدق معمر وصدق الزهري قد غفرت لك يا يحيى. إذا الله سبحانه وتعالى بيستحي من الشايب، لك الشايب ما حله يستحي من الله بقى. لك كبارنا ليش هيك كبارنا؟ لك كبارنا غريبين بيكذبوا وبياكلوا أموال العالم ومصيبة كبيرة، كل ما الزلمة كبر كل ما. مرة أنا كنت بجامع مقام الأربعين، كانوا يجوا لعندي أحيانا النسوان بالأيام الفضيلة بليلة القدر، نعم بليلة الوقفة، يجوا يحيوا الليلة عندي فوق، يجوا لهم شي 200 مرة ومعهم مزاهر إلى خشخيش هيك وينشدوا عليها على أنغام صيدلي يا صيدلي وعواضي عوازل الفلفل ويا طه يا حلو والحاصودة، يعملوا مولد يعني هيك، وبالأخير يوزعوا ملبس وتقبل الله. شو تقبل الله ما بعرف، مو تقبل الله. نعم نعم. وهذا الدف اللي فيه الخشخيش يعني برقص هذا. فمرة كنت عم ساوي قهوة بالمطبخ وهن مبلشين ده، أنا سكرت المطبخ على حالي وبلشت هز، ما حدا شايفني. لكن هلا هذا ديننا يا جماعة، هالمزاهر وهالغني والرقص يعني مشية، بيحبوا الله مع راحتهم، ما علي شيء، مو مشكلة. ففاتوا على 40 لجوا، قالت لي الشيخة تبعهم سيدنا ليش 40؟ مشان شو 40؟ عنا 40 محراب. قلت لها حدثني جدي قال لي يا ولدي بيجي الصبي من بطن امه راكبه 40 عفريت، كل ما كبر سنه بينزل عنه عفريت، ليصير الزلمه عمره 40 سنه بيكمل وبيعقل. تجي المرأة من بطن امها ما فيها ولا عفريت، كل ما كبرت سنه بيركبها عفريت. قلت لها قديش عمرك حجي؟ قالت لي 80 سنه. قلت لها ما شاء الله راكبك 80 عفريت. قالت لي مين حدثك؟ قلت لها جدي. قالت لي هيك بجدك. طيب بس نكبر ما بدنا نعقل. ثم الشباب شعبة من الجنون. الشباب نعم بتلاقي احيانا نعم في جهل، في هوى نفس. طيب ونحن يعني الحياء حلو وهو من النساء اجمل. نعم. وايضا تلاقي سبحان الله يعني المعصية سيئة جدا وهي من كبار السن أسوأ. يعني سبحان الله، يعني شفت كبار ما عليهم الطعمة. هلا إذا ما في عائل واحد ما بيعرف يميز، أخي ترتيب الله سبحانه وتعالى. أنا شفت من الشيوخ العشائر يلي يمشي معهم أكبر واحد سنا، كانوا يحترموا كبير السن. هلا كبير السن مسكين يعني نعم. مرة ركبت تاكسي عمومي مع رجل لك عمره شي 90 سنة، قلت له يا زلمه والله ماني خايف لا تفوتني شيء بحيط تجيك جلطة على غفلة او تفوتني شيء بشجرة او هيك، ما تروح تقعد ببيتك. قال لي شيخ، قال لي هلا شوفني لما فوت على البيت مع شغلي، حامل بايدي فواكه، حامل بايدي خبز، حامل بايدي حلو. قال لي كله بيرقد علي. قال لي ما اكون قاعد بالبيت بطال ما حدا بيقيمني من ارضي ولا حدا بيحكي معي كلمة، وبينبح صوتي ليجيبوا لي كاسة مي ما حدا بيرد علي. قال لي شوف ساعتها نعم. فالكبير كبير بيبقى يعني كان بزمانه الكبير سبحان الله تعيش مسموع الكلمة كذا. فأنا شفت ناس كبار بالسن بس ما في رسمال، ما بيعرف يحكي. فشو بيقولوا له؟ بياخذوه معهم مثلا رايحين جاها على عشيرة تانية، عمي بتفوت لجوا بتقول السلام عليكم وبتقعد ساكت ما بتحكي ولا كلمة، وبس نمشي بتقول السلام عليكم تمشي، لا تشارك بشيء أبدا، لأن إذا شارك رح يخلص الدنيا. ما في رسمال، دقيم على الزاوية يحط على الراوية. فلذلك يعني الإنسان شوف هلا مدرسة الدنيا بتعلمك أكثر من المدارس العادية. للأسف بيسألوني أحيانا لك أطباء ومهندسين وصيادلة وقضاة بيسألوني عن السحر، بيسألوني والله فلان لابسه جني، شو قلابية هو؟ شو لابسه جني؟ نعم الجن الجن ما بيحسنوا يسمعونا صوتهم ولا بنشوفهم لو شو ما ساووا. هلا بالجامع في جن، في عفاريت، ما نسكن عفاريت انتم يعني جن. نعم. فالجن المؤمن بيجي بيصلي معنا. نعم. هلا اذا في جن قاعد بيناتنا، هلا اذا حط اصابعه باذانه وزقع صوت وخبط راسه بالحيطه ولا بنسمعه ولا يمكن نشوفه. بيجي واحد والله شيخ نعم انه انا بيطلعوا لي. مره كنت بقريه من القرى، قال في واحد ضرب ضربه جفت قام مات جني، قاموا عم يحاكموه للي قتل الجني. قالوا لي عنده جلسه يمكن ب 23 شهر مدري 24 شهر بده ينزلوه تحت الارض ويحاكموه. لكوا عم يحكوا مصدقين.
واللي مزعج جدا ومحزن انه بيكونوا ناس دارسه. طيب شو دارس انت معناتها؟ شو قارئ؟ معناتها الكتاب اللي قارئ فيه حوينته. اي نعم. فانا عم احكي الطاوله مو مثل حكايه هي، الطاوله اللي لها مستويين، لها فرفيره من وقفها هيك من هي بتنزل الطاوله. فانا عم احكي انه لو في جن ما في جن، طخ نزلت الطاوله، قالوا لهم اجوا. هلا بيجي واحد بيقول له للثاني كاتبين لك سحر. هلا انسحر الزلمه. هلا اذا الكهرباء قويت وخفت بيقول اجوا. اذا طقطقت الخزانه بيقول لك اعطوني اشاره. عياره شهرين بصير بيخطف على اليمين هو ماشي. اي نعم. يعني من قله عقله الواحد. وبيروحوا لعند السحره. كان عندي طالب يخطب في قريه من القرى. فانا بسال الطلاب شو رح تخطب اليوم الجمعه؟ بسالهم يوم الخميس، يوم السبت بسأله تميت على نفس الخطبة شو قلت شو كذا، فعم اسأله انت شو رح تخطب؟ هو بيخطب بقرية فيها ساحرة مكارة بيجوها من الخليج، الناس بيجوا بيحضروا عندها. اي نعم. وشوف بقى مطوفرة بالعملة، ما هي رزقة الثعلب من كتاف الحمار. بيجوا الحمير وبيعطوها مصاري وهي مروقة عليهم بقى وبتحط بها العملة بالصناديق. اي نعم. فقال لي رح اخطب عن السحر. بالقرى الخطبة بتطلع برات الجامع، بالمدينة عنا لا. اي نعم. ما بيطالعوا الخطبه الا اذا كنت مدعوم، يعني انت بيطالعوا لك الخطبه. اما اذا درويش هيك اي نعم تلاقي يا دوب الاذاعه انها تسمع اخر واحد. فقال لي رح اخطب عن السحر. قال لي ايوه. وطالع الميكروفون اللي عندها وهي جاره الجامع بدها تسمعه. قلت له هلا ما بتلاقيها غير فايته من الشباك، في عنده مندلون، بتلاقي فايته من الشباك راكبه مقشه وفايته لعندها. بتوقف مواجه المنبر تبعك وانت عم تخطب، هي بتقول بارا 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 بارا. قلت له انت بتفع بيطلع منك دخنه بتصير صوص ترقد على الدرج. يعني هلا نحن نحكي وبنمزح، المشايخ بيمزحوا مو انه ما بيمزحوا. يعني اخذنا يعني عم نمشي مئات الكيلومترات وبنمشي رايحين جايين بالدعوه، يعني اذا نكت لك نكته وحكيت لك شغله ما مقبوله، يعني شو حياتنا كلها جد يعني. ف قلنا له يوم السبت شو صار معه؟ قال لي والله، هو قال لي انا بدي اقول له اعلم انك تسمعينني الان يا فاجره. فقلت له هيك بدك تقولها ليه؟ قلت لك هي راكبه مشي. قال لي لما وصلت على الكلمه اللي طلعت على المندلون. قال لي عرفان ما رح تفوت، بس هيك يعني ردة فعل انه رح تفوت راكبه مشي هنا. فسبحان الله هدول السحره بتلاقي ايش يعني عايشين من معاناه الناس. واللي بيزيد عن الحراميه بتاخذوا المنجمين. إذا الحرامي ما شاف نسيله إسوارة نسيله شغلة، المنجم بياخدها. وللأسف بتلاقي إيش يعني قرى كتير مريت عليها نعم بتلاقيهم يعني بدهم يحتكموا مثلا مين سرقوا مين نهبوا مين قتل مين ضرب على المنجمين. المنجم هو بيحكم بيناتهم. وما أفلح الساحر حيث أتى. الساحر ما بيفلح.